موضوع كتير مهم بدي أحكيه معك ومعك اليوم بدقيقتين مع life coach. أي متى رح تحطوا حالكم أولوية؟ أي متى رح تقولوا إنه أنتو أهم شخص بحياتكم أنتو، وتهتموا بحالكم؟ لأنه إذا أنتو ما اهتميتوا بحالكم ما حدا رح يجي يهتم فيكم قد ما أنتو رح تعرفوا تهتموا بحالكم. يمكن شخص يجي يعطيكم اهتمام ساعة، ساعتين، يوم، يومين، بس بالنهاية أنتو المصدر الأساسي لحالكم. أنتو إذا ما وقفتوا مع حالكم وقلتوا أنا اليوم بدي أحط حالي أولوية، وأنا اليوم بدي أهتم بحالي وحب حالي وأعرف حالي شو بدها وشو بيريحها وكيف فيي طورها، ما حدا رح يجي يعملن عنكن. يمكن أكيد فيكن تاخدوا، يعني تقعدوا تكونوا عم تعملوا sessions مع ناس مختصين أكيد، بس بالنهاية ال résultat، النتيجة بتاخدوها انتو. انتو اليوم سؤالي إلكن، هل رح تاخدوا على محمل الجد إنه مسؤوليتكن تهتموا بحالكن، وإنه إذا اليوم في شي ناقص بحياتكن مسؤوليتكن انتو تعرفوا شو، وانتو تاخدوا ال actions والخطوات اللازمة تتقدروا تصححوا أو تطوروا أو تحسنوا هالموضوع؟ أي متى رح تحطوا حالكن number 1؟ لأنه إذا ما بتعملوا هيك لا انتو رح ترتاحوا، ولا رح تخلوا حدا حولكن يرتاح، ولا رح تقدروا تريحوا أي حدا، ورح تقطع الحياة كلها وانتو ما عطيتوا حالكن الأهمية يلي حالكن بتستحقها. فشو ناطرين؟